ما لقيتها كيف بغيتها، خليت عسل بلادي وعز ولادي، وضحيت باش الحقرة ما تجيكم، عييت من داوي والجرح ما برا، تغربت في البلدان والله حاضيكم، عشت في شبابي نقاوم عزماني، قطعت صحاري نخدم ونجيكم، في الليل نبات نخمم ونحلم، ما يجيني نعاس ونفكر فيكم، منين رجعت لمجمع الشمل لقيتو صغري شاب ليكم، قلت مدام العش أبقى مبني، عرفت الأم تحزمات باش ترضيكم، بدأت عيشي معكم من جديد، ونجري ونجاري على الأيام الفراق نسيكم، جمعت في جنبي خوتي ولادي، وحاربت كل من هو عدو يبليكم، صدمني اللي عرف راه تمكن وترزم، هو الخو اللي صبح كلامه غير ما نهنيكم، ورجعت عدو بالماكلة بداني، على كلامه راني ما هنا حتى نرزيكم، ما بقى عارف لا دم ولا خاوة، ينوح راه نعذبكم وبالقطران نسقيكم، كنسمع كل من عنده شيخو يفرح ليه، تمنينا يقول واسيوني ونواسيكم، خويا كبير فينا ولينا وهمة وشان، وهو حاقد يقول تمنيت الله يديكم، يا آسفة على اللي يسمع أخبارنا، يقول سبحان الله هذا الطمع شاريكم، وسمية الند عندها تاريخ جدادنا، ريحته طيبة وبخور تشافيكم، يا خويا الكنية ما عطيتيها قيمة، لوتيها بالعناد وسختها يعاديكم، وما يخرج من مجمع الخوت غير الشيطان، وتعيش مع خيالك والملعون مواسيكم، يا خويا نعلو وليه لا الطوع، خلي راسك مرفوع راه الشر يآديكم، عينا ما نسعفو ونقربو بالخير ليك، وانت فلسانك غير عليا نجليكم، اضحك والعب رحنا دم مشروك، اللحم اللي خنز يهزو القريب فيكم، راه فرحتي وسط ولادي مالي همتيل، تمنينا الرجوع لله والهنا يكمل بيكم، رحنا قلال وما فينا ما يتقسم، راه شبنا والأجل غادي يدينا ويديكم، وفيق راه الخاوة حد هاد الدنيا، راه لا تسامحنا والله يجازينا ويجازيكم، رحنا قلال وما فينا ما يتقسم، راه شبنا والأجال غادي يدينا ويديكم.